مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بعد ما درنا هذوك لي زونطري ولي سالات اللي وصيناهم في الفيديو اللي تشازو، حبيت نقترح عليكم جو بروبوز دو اكومبانيمون باش بور شانجي دي فريت اي تو سا. لي فريت يقعدوا توجور هما العزاز، مي نقدروا نواسيو لو ري باسماتي. دونك حنواسيوه كيف كيما نقدروا نديروا دي بوم دو تيغ سوتي. انا لا بوم دو تيغ ديجا بديت نواسيها، راهي تغلي في الماء بالقشره ديالها. مازال درك نواسيو لو ري باسماتي. لو ري باسماتي باش نخدمو به لازمو دائما يتشلل على زوج مرات. وعلاش نشلوه باش نحولو لاميدون اللي فيه. هذيك لاميدون هي اللي ما تخليهش يكسر. نجو هنا نكيبو. انا اللي حنستعمل لو جولدن. درنا هاد الطريقه بزاف في لي لايف، مي هكذا تقعد لكم فيديو. ها بوليك كاس تاع روز نشمخوه ونخلوه واحد 5 مينوت، من بعد نصفوه ونزيدو نعاودو الطريقه. نديروه في الماء يطلق لاميدون تاعو، من بعد نصفوه ومن بعد نخلوه نقعوه في الماء 30 دقيقه 30 مينوت. نخلوه اون لو ترومب دون لو ونخلوه بعد 30 دقيقه نصفوه ونجوزوه الطياب ديالو. الوغ بعد ما شمخناه المره الاولى وشللناه، دركا نزيدو نشمخوه المره الزوجه لا دوزيام فوا، ونزيدو نخلوه يقعد 5 مينوت ونزيدو نصفوه باش من بعد كي نزيدو نخلوه 30 دقيقه باش نطيبوه. الوغ دوك وصلنا لا تروازيام ايتاب اللي هي نشمخوه ونخلوه يقعد 30 دقيقه في الماء باش نجوزو الطياب ديالو. الوغ بعد ما جات 30 دقيقه تاع لو ري تاعنا، نجيبو زبده مع الزيت ثاني جرعه ولا في مقله ولا فاش حبيتو. انا اللي حنواسيلو زبيب. هاوليك راني شمخت شويه زبيب. حنواسيلو ليطوال دانيس، حنواسيلو القرنفل، الكركمه باش يعطيني اون كولور، وفلفل مكحل. بيان سور انا ندير له جامبو، اللي ما يحبش الجامبو يدير الملح. وتقدروا تواسيوه بلا قرنفل وبلا ليطوال وبلا حد شي. نجيبو لو ري تاعنا. الوغ في هاد لو ري جولدن بسماتي كل كيلة روز 3 كيلات ماء. هذا كي نطيبوه مغلوقه مغموم. فوالا كي نطيبوه مغموم نديرولو هكذايا. فوالا نجو نقلوه في هذيك الزبده والزيت حتى يولي ترانسبارون ان شاء الله. ثاني يولي ترانسبارون. كي نقلوه هكذايا ما يلصقناش. نجبدو قرنفل لي كلو جيروف يعطروه يجي كيما تاع الخليج. انا واحده زوج 3 4 نرجع نكسر 3 زوج ثاني هكا. الزبيب ما نديروش من الاول لا باش ما يتحرقناش. نجيبو الكركم واللي عنده الزعفران يواسي الزعفران، فلفل الحل، يجيكم اكومبانيومون تجوزو بيه
العيد هذا بوغ لي جون اللي يحبوا الروز، اللي راهم اون دييت اون ريكيليبراج اليمونتير اي تو نوالمهم. هنا نزيدو واحد تاع الجامبو، انا نحب نطيب جامبو بولي. فوالا الوغ بعد ما تقلى الروز تاعنا نديرو له كاس زوج وثلاثة، باسكو درت كيلة تاع زيد لي شويه نقص لك فوالا وثلاثة باسكو حيطيب مغطي. نخلوه يبدا يغلي، من بعد نرمولو الزبيب ونخلوه يطيب 20 دقيقه ونطفو النار ونخلوه يشرب هذاك الماء تاعو ويجينا مزربع. الوغ كيما راكم تشوفوا لو غي تاعنا راهو يغلي، نجيبو الزبيب نرموه ونغطوه لو غي تاعنا ونخلوه يطبخ بوندون 20 مينوت، نقصولو النار ونخلوه يطيب. الوغ كيما راكم تشوفوا لو غي تاعنا راهو طاب، نطفو عليه ونغطوه ونخلوه يشرب الماء. فوالا بعد ما درنا لو غي بسمتي اكومبانيومون، نجوزو درك نواسيو البطاطا صوتي. انا عندي هنا البطاطا مغليه، غليتها بقشورها، شللتها مليح وغليتها وقسمت الحبه على زوج، غليتها في الماء والملح. انا ندير لكم هكذا ونطوندون الخبز تاعي يخمر. فوالا ندير هنايا في اون صوتوز ولا مقيله ولا نديرو زبده، طريف تاع زبده، نديرو معاه شويه زيت ونخلوهم يذوبوا. نربي 3 سنينات ثوم ولا زوج كبار، انا ندير موين. نحط لا بوم دو تير ديالي بقشورها، انا نحب نخليها اللي يعرف القشور بيحب ينقيها ينقيها معانا. البطاطا غلوها 8 دقائق. نديرو فلفل كحل من فوق، انا اللي دايرت لها شويه ملح، نزيد لها شويه جونبو. انا جو لا فيغ صوتي الاي او بيرسيلا، حنديرها صوتي بالثوم وبالمعدنوس. اللي يحب يدير لي زيغ دو بروفونس يديرهم، اللي يحب يدير لا سيبولات يدير، اللي يحب يدير ليستراغون يدير. دونك هذا نسيت نقسمها شويه. فوالا كما راكم تشوفوا نقلبوها غير بالعقل. لازم البطاطا تكون بارده، ماشي غير تواسيوها، ماشي غير تغليوها ولا تفوروها تجو ديروها صوتي، باسكو هكذاك ماهيش حتحكم لكم تحرحل. نديرو هذا باش يطيب معاها وناخذ على الكوب.
فوالا هذه اللي ما يحبش ياكل بطاطا مقليه ياكلها بهذه الطريقه، ولا شفتوا بلي الزبده بزاف نقصوا نتوما والذوق ديالكم. تجي بزاف منكهه مليحه وتجي بنينه. ونخلوها تتكتك شويه. الوغ لا بوم دو تير تاعنا سي بون راهي وجدت، اللي حب يزيد يحمرها بلوس من هذا الشيء. لو ري تاعنا كانا هاوليك راهو مزربع ماشي لاصق. فوالا دونك هكذا يكون عندكم زوج مقبلات تاع العيد ان شاء الله، ماشي مقبلات بلوتو اكومبانيومون. باش كيفاش ياكلوهم طبق جانبي. فوالا سي بون. نقول لكم شهيه طيبه وتهلاو في روحكم.